عسلامة، اسمي علاء، عمري 30 سنة، ولد سليمان، مغروم بالتصوير النجوم، l'astrophotographie. مش بعيدة برشا على الخدمة نتاعي، أنا نصور déjà فيديوهات وفوتوهات معناها. L'astrophotographie جاية من astrophotographie، يعني تصوير les astres. Les astres هو الفلك، يعني تصوير الحاجات الفلكيين، يعني tout ce qui نجوم، tout ce qui قمره، tout ce qui ciel في الليل، معناها tout ce qui ciel nocturne. نهار من نهارات مشيت لبلاصه كيما البلاصة هذه، زريبه العالية في زغوين، بلاصة ما فيهاش برشا pollution lumineuse، بعيدة على ضوء المدينة وكل شيء. ريت برشا نجوم عمري ما ريتهم قبل. قلت je me suis dit علاش ما نعملش fusion، mariage ما بين الهواية هذه نتاع الصغرى والمهنه نتاعي اللي هي l'audiovisuel، يعني تصوير. الحكاية معناتها كانت simple على الاخر، ما كنتش نتصور نهار باش توصل تعمل l'impact هذايا معناتها. mais اكثر حاجة اللي عملت l'impact surtout لبرا واللي motivatني من بعد باش نبدل ال vision تاع ال projet هذايا من انه يكون projet خاص بي انا ولا projet partagé مع 10 ولا خمسة من الناس، انه يولي un projet à échelle nationale، هو انه مشيت نهار نصور في بلاصة اسمها طابلة جوجارتا في الكاف، وجاني التحدي وقتها اني نحاول نعمل تصويره موزايك، معناتها برشا تصاور، ناخذ حكاية 23 تصويره ومن بعد نركبهم في ال PC. Donc وكي نجحت التصويره هذيك عملت réaction كبيرة برشا، اللي même les idoles اللي انا نتبع فيهم من العالم كامل ولاو abonnés لي انا à partir من التصويره هذه. هذا l'impact الاولاني خلاني je décide باش نعمل page Facebook نسميها The V Maker ون inviter الناس باش يحضروا معايا les workshops. Donc عاودت عملت le même circuit mais partagيته مع ناس اخرين توانسه. Donc الحكاية مش حكاية امكانيات، الحكاية حكاية غرام. اذا حاجة تحبها donc عندك infinité نتاع volonté تنجم تعملها. الكلكم تتسالوا معناتها زعما شنو قريت؟ قريت فوتو، قريت vidéo؟ Eh ben انا قريت génie civil، يعني بني. Donc غرامي غلبني وقررت اني نتبع ال passion تاعي، قلبت حياتي 180 درجه، والحمد لله انا فرحان برشا خاطر كي تبدا تعمل حاجة تحبها تنجم توصل.